السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرة. قصيدة مهداة إلى ملك الجنان شيخنا الشيخ محمد عدنان رحمه الله المنان، وعنوانها الشيخ أنت. والقصيدة على البحر البسيط. شمس الحياة دليل في ذرى الهمم، روح القلوب وشيخ العرب والعجم، كلامه نجدة تهمي سحابها، فالشيخ عدنان بحر العلم والكرم، آيات حب له في قلبنا ثبتت، حياته مرجع في الحب والقيم، ما زال يرشدنا في صدق دعوته، ونوره لامع يسري مع النعم، منافس ديما في الجود والكرم، ومالئ الدنيا بالعلم والحكم. الشيخ أنت وفي لقياك مرحمة، الشيخ أنت وفي لقياك مرحمة، وأنت هلال الشام والعلم، فيا نعم أنامي عند رؤيتهم، ويا لهيب فؤادي بعد قولهم، بنى لنا معبدا قد طاب ساكنه، فراح ينشر دين الحق في الأمم، أعد نهجا وفير الخير أظهره، بالقلب والروح نجانا من الظلم، روح مباركة تأتي مجالسنا، وغيثها ظاهر في القاع والأكم، لقاؤنا معه في الحق بغيتنا، والشرب من يده من أعظم النعم، هناك يلقى رسول الله مبتسما في ظله فرحا سبقا على النسب، قصيدة نظمت من جود مهجتهم، ولا يمل لساني من حديثهم، أعز بختي أن نحظى بصحبتهم مع النبي وآل البيت كلهم. شكرا لكم، عيد مبارك، كل عام وأنتم بألف ألف خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.